في البداية بس بحب أشكر فريق نقاط، وإنه جاتني الفرصة ثانية إنه أنا أجي الكويت. أنا بحب الكويت جدا، يعني أنا من السودان، وكلنا قمنا زي ما قال مشعل في المقابلة، كلنا قمنا تفرجنا على خالتي قماشة وباي باي لندن وقرينا عربي، وأنا كفنان كاريكاتير يعني أنا واحد من الأسباب إن أنا بقيت رسام كاريكاتير سياسي، وناجي العلي كان هنا في الكويت، وأحمد مطر. ونفس الحكاية، يعني أنا قمت في الخليج، يعني قمت بين قطر وبين الإمارات، والكويت كانت دائما جزء برضه من حياتنا ولا زالت، يعني إحنا بنتكلم اليوم كله عن أثر الثقافة وكيف نقيس اثرها. انا اعتقد ان احنا شفناه، يعني شايفينه ده اثر الثقافه اللي وضعوها الكويتيين في السبعينات. كلنا هنا دلوقتي الكلام اللي حصل ده كله، والنقاشات بحريه كل الموجود دلوقتي، كل النقاشات دي منيره، كلنا ده يعني دليل على انه الدستور اللي اتوضع في الستينات والثقافه والحركه المسرحيه والحركه الثقافيه اللي كانت موجوده في الكويت، ده الناتج منها، وان شاء الله الناتج من هنا بنشوفه قدام كمان. والناتج كمان في حتى يعني حاليا في الازمه الخليجيه، الكويت هي الوسيط. فيعني شكرا جزيلا للاستضافه. البرزنتيشن اسمها باك تو ذا فيوتشر، هي العوده للمستقبل. في 2015 قررت مجموعه من الشباب صناع الافلام في السودان انهم يعملوا فيلم مستوحى من قصة الطيب صالح حفنة من التمر. الطيب صالح للناس اللي ما بتعرفه، الطيب صالح روائي سوداني عالمي، يسمى بعبقري الرواية العربية، وروايته موسم الهجرة إلى الشمال اعترف بها رسميا كأهم رواية عربية للقرن العشرين. فالشباب اللي عاوزين يعملوا الفيلم قرروا ان هم يمشوا الى مسقط راس الطيب صالح، اللي هو قريه اسمها كرمكول في الضفه الغربيه لنهر النيل، تبعد 330 كيلومتر عن الخرطوم، اللي هي زي 6 ساعات 7 ساعات. فهناك هم قابلوا اهل القريه وتناقشوا مع أهل الطيب صالح ومع العمدة ومع الموجودين في القرية كلهم إنه الفائدة حتكون شنو من إنه هم لو عملوا فيلم، ويعني كيف ممكن يفيدوا القرية أكثر. فالنقاش وصل بهم إنه هم عاوزين يعملوا مركز كرمكول الثقافي، ومن خلال مركز كرمكول الثقافي يعملوا حاجة اسمها مهرجان كرمكول. مهرجان كرمكول اللي هم بعد كده يقوموا يرمموا البيوت القديمة في القرية. البيوت القديمة في القرية هي على النيل، لأنه كان في فيضانات متتالية كانت في الثمانينات، فأهل القرية قاموا رحلوا من الضفة، رحلوا يطلعوا شوية فوق، فالبيوت القديمة كلها موجودة ومعظمها يعني زي ما كان بالضبط يعني. فده كان جزء من المهرجان برضو، إن هم أهل القرية قرروا إن هم يهدوا البيوت دي للناس اللي حتجي للمهرجان، وإنه يقام في القرية القديمة لإعادة إحيائها مهرجان كرمكول. وفعلا ده اللي حصل، وعملوا دعوة على الإنترنت للمهرجان. فده الفيديو.
it was as awesome as it looks. يعني كان حاجة مبالغة. ففعلا لبينا الدعوة وكمية بتاعت شباب جو، كنا حوالي 500 شخص أعتقد، volunteers, artists, theater, you name it. وانا كنت واحد من الناس اللي اندعوا للمهرجان، حتى لو ما دعوني كنت حامشي برضه، لانه كان يستحيل تفوتني حاجه زي دي في بلدي يعني. فطبعا انا يعني لانه انا شغلي سياسي، فمعظم المؤسسات بتحاول تتفاداني، وانا كمان بتحاول اتفادى العمل يعني بالواضح كده في السودان. ففعلا وصلنا الخرطوم، وطلعنا من قلب الخرطوم يعني في بصات كثيره جدا طلعنا وعلى كرمكول. وكان يعني في سودانيين واجانب، وكان يعني من البص انت بتحس بالحركه، بتحس بالبص بيهتز من الانرجي البوزيتيف، يعني الناس كلها عاوزه تعمل حاجه، الناس كلها عاوزه تتحرك. وزي ما كتبوا 20 years of isolation، يعني احنا كنا في عزله تامه يعني، مع انه عندنا افكار وعندنا فنانين وعندنا كتباء. فالملاحظ كان انه احنا كل ما بعدنا عن الخرطوم كاننا بعدنا عن التمدن، وبعدنا كاننا رجعنا للماضي كده، مشينا حتى بدايه محل ما بدينا يعني. فاستمرينا قعدنا في كرمكول، وكان في شباب هناك اوريدي شغالين هناك لهم شهور يعني، مشكورين على جهدهم. وكان البنى لسه موجود، وبيبنوا في البيوت القديمه دي. القريه اول ما تدخل البيوت القديمه هناك كانوا في ترميم، فكان في مجتمع يعني، كان في ترميم بتاع مباني، كان في بنى. احنا كنا في بيت الفنانين، العمده كان مسميه بيت المجانين طبعا. يعني كان في ناس المسرح، ناس السينما، يعني وكان في ناس اللي شغالين مع اهل القريه نفسهم في برامج ثانيه مختلفه. كان عباره عن مجتمع صغير، لانه انت عندك المثقفين، عندك الفنانين، عندك اهل القريه نفسهم، المزارعين، عندك العمده، عندك الاشياء السياسيه. الناس دي كلها كانت شغاله مع بعض، والناس مبسوطه لانه في حركه، وفعلا اتكون سوق في القريه نفسها. دي قريه كانت مهجوره يعني، ما كان في زول بيجي القريه دي، فالناس كلها بدات تجي القريه من القرى الثانيه، ومبسوطين، خواجات وناس وفنانين وبتاع. فيعني كان حاجه حلوه، ونحن اشتغلنا مع الحرفيين اللي هناك ومع الفنانين اللي هناك، وتعلمنا منهم وتعلموا مننا. فكان في مجتمع، كان في حراك بمعنى الكلمه يعني. ده بيت الفنون. انا ما حاوريكم صور كثيره، لانه عاوزكم تخشوا الويب سايتس وتشوفوا الصور وتشوفوا الحاجات يعني. وانا just get you interested. ده صورة الطيب صالح، ده واحد من الطلاب كلية الفنون في السودان. وكان في اشياء كثيره جدا يعني، كانت في اشياء مقبوله عند المجتمع في كرمكول وفي القرى المقابله. وكان في حاجات يعني جديده عليهم يعني، ما مستوعبينها، لكن المهم انه هم تقبلوها. كان في التقبل، ده اهم حاجه كان في الموضوع يعني. وهنا مربط الفرس، انه معظم الناس اللي جات كانت ما من المهم انها تكون فهمت المحتوى بتاع المعارض ولا بتاع المسرح ولا بتاع الافلام، لكن تقبلته لانه كان جزء من المجتمع، وهم المجتمع نفسه فهم انه دي حاجه مفيده للقريه، لانه بتعمل بزنس، في الناس بتجي، انت بتبيع بتشتري، جزء. كان في تقبل. ويعني ممكن 90% من الناس اللي زاروا المعارض عندنا ما يعني بس جو مروا ومشوا يعني، وحاجه وبتحصل وخلاص. لكن الاطفال اللي هم اول مره في حياتهم حيكونوا شافوا فن، والشباب دول نفسهم، لانه اهلهم محترميننا احنا كفنانين، هم نفسهم قالوا يا اخي انا ممكن اعمل كده واكون شخص مفيد في المجتمع يعني. فدي دي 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 بالنسبه لي انا كانت بالدنيا، انه انا اشوف الاطفال دي بيسالوا اسئله وبيتكلموا، حتى الاكبر منهم كمان. ف the effect of انه يعني اعاده بناء مكان على اساس الثقافه، فكره ما جديده، حصلت كثير جدا. وفي الثقافه عندنا يعني في عالم الفن والثقافه سموها the Bilbao effect.
البلباو افكت اللي هو في بلد في اسبانيا اسمها بلباو في باس كانتري، جابوا فرانك جاري وبنى المبنى، والبلد اتحولت من انها بلد صناعيه ما في زول بيعرف عنها حاجه لانها هي بلد اصبحت وجهه سياحيه ووجهه ثقافيه. ف this is absolutely normal. لكن الحاجه المشتركه بين كرماكول وبلباو مع الفروق طبعا، والحاجه اللي ما ممكن تخلي الحاجه دي تحصل في الخرطوم او كثير من المدن العربيه، حاجه يعني انا اعتقد بالنسبه لي هي الحريه. الفنانين كان عندهم الحريه، ما كان في غطاء امني، ما كان في تفكير بوليسي، يعني كان الفنان عنده الحريه انه هو ينقد المجتمع ويكون جزء من المجتمع. لانه انت كفنان لو ما نقدت المجتمع ما وعشت في عالمك الخاص، المجتمع ما حيحترمك. واحنا عندنا في العالم العربي عامه يعني نعيش في مجتمع انت اسري كبير، انت لو فنان وما مفيد لانه يعني لاهلك ولا لامك ولا لاخوك ولا لعمك، ما حتكون المجتمع ما حيحترمك. لانه دائما الفكره حتى في الافلام العربيه الفكره بتاعت الفنان دائما شخص مجنون وبيتكلم كلام ما في اي واحد فاهمه وبيرسم سريالي. فدي الفكره عامه عن الفنان، انه شخص لا يمكن الاعتماد عليه يعني. لكن انت لو اثبتت انك انت بتقدر تفيد المجتمع حيدعمك في الحاجه دي. ف يعني حتى الفكره بتاعت انه يعني عندنا في السودان مثلا معظم اشهر الشعراء عندنا دكاتره اطباء، معظم الرسامين مهندسين معماريين. يعني حتى دراسه الفلسفه زي ما تكلمت دكتوره امنه ما عندنا، لانه كلمه فيلسوف بالنسبه لنا يعني اهانه، يقول لك الشخص ده فيلسوف يعني عايش في عالم غير واقعي. فحتى هنا في الخليج يعني يعتبر الفن برضه في عالم مغلق، يعني عايشين احنا بنتكلم مع نفسنا، ويعني عايشين في دائره مغلقه كده، بنلف وبنبيع وبنشتري وكل واحد بيقول للثاني انت رهيب وانت رهيب وانا رهيب وخلاص يعني. فالفن المفروض يكون عام، وعشان الفن يكون عام لازم يكون في حريه. ففي نهايه الكلام يعني انا اللي بحب اقوله انه عشان تقوم الثورة البشرية والاستثمار في الإبداع من أجل التغيير الاجتماعي لازم تكون في حرية تعبير للفنان وللمجتمع. شكراً. مساء الخير. أنا الحقيقة اتفاجئت بالتجربة اللي شفتوها في كرماكول، كون مجتمع مغلق زي قرية صغيرة تقريبا منعزلة عن بقية الحضر السوداني، خلينا نقول، تقبلت الفنون دي وما عرضتهاش بالشكل ده. وانت قلت انه يعني قيمة كبيرة جدا للفنان ان هو ينقد المجتمع ولازم يبقى عنده حرية التعبير، بس ولكن لازم يبقى فيه حل وسط ما بين النقد اللي يؤدي الى يعني رفض المجتمع لهذا النقد، وبالتالي يعني مش عايز اقول احترام اهلي يعني، بس خناقه كبيره في المجتمع، تمام، وبين النقد اللي ممكن يبقى مستأنس شويه زي اللي حصل في كرماكول. فبالنسبه لك انت كفنان تشكيلي وخصوصا شغال في السياسه، تمام، ايه يعني ايه اسلوب النقد اللي ممكن يعمل هذا الحل الوسط؟ في كرماكول يعني عشان احنا ما كان في الغطاء الامني ده، فانت لما تكون يعني عندك somebody is watching you all the time، فانت بتكون ما عايش مجتمع طبيعي، يعني ما بتكون بتسال الاسئله اللي انت المفروض تسالها كشخص عادي او كفنان او كصحفي او كاي حاجه، يعني ما بتقدر تسال، يعني انت مش عايش في مجتمع طبيعي. يعني احنا في كرماكول كنا يعني بنسال اسئله الطبيعيه، يعني هل انا كفنان مفيد للمنطقه دي؟ هل يعني is it gentrification للمنطقه دي اصلا؟ هل هم حيستفيدوا شنو؟ اسئله طبيعيه وصحيه ومفيده كلنا، يعني ده المفروض يحصل. لكن لما نكون في الخرطوم او في اي بلد ثانيه الاسئله دي ما في، لانك انت بمجرد انه الحاجه دي تحصل دي معجزه اصلا، انه ما في واحد دخل السجن ولا واحد يتكلم عنه ولا فهمت. فاجيك لسؤالك النقد، يعني انا كفنان كاريكاتير شغلي النقد، لازم انتقد يعني. عشان تنتقد في مثلا في اوروبا
الفرنسيين مثلا وتشارلي ابدو ومش عارف ايه، هم يعني عندهم الثقه بالنفس و almost colonialism، يعني it's like لسه موجوده، انه انا اقول اللي انا عاوز اقوله عشان انا عندي الحريه ان انا عاوز الكلام اللي انا عاوز اقوله. فما ما بيفكروا انه انا يعني لازم عشان اتكلم مع الشخص بطريقه انه هو يتفاعل معي، انا لازم اجيه من حته هو ممكن يفهمها. ف it's very individual، يعني لا انا عاوز اقول كده خلاص انا هقول كده، لكن احنا عندنا هنا لا، عندنا قيود، يعني عندنا قيود اسريه، عندنا قيود اجتماعيه، عندنا قيود دينيه whether we like it or not، يعني الحاجات دي موجوده، فانت لازم تشتغل حوالينا. يعني انا مثلا انا كرسام كاريكاتير انا شايف ومتاكد انه احنا رسامين الكاريكاتير من المنطقه we are more creative في الطرق ان احنا نتعامل فيها، لانه احنا بنحارب في رقابه، بنحارب في ناس، بنحارب في تابوز، فاحنا we're more creative than the western world، لانه احنا ما بنتكلم directly، يعني هو بيتكلم directly where's the creativity in that، لا احنا بتروح بتمشي وبتجي وكلام كثير يعني. فاعتقد من المهم جدا انك انت whatever it is، يعني هل هو كرمكول، هل هو كاريكاتير، هل هو مقال، انك انت الحاجه اللي انت عاوز تنتقدها اول حاجه try to be safe. يعني انا this is يعني اول حاجه بالنسبه لي انا، يعني انا عندي اطفال وعندي اسره وكذا، فاوكي انا بنتقد I push the envelope I don't know where the red line is I push the envelope I keep pushing see what happens. بس the first thing is to be safe. The second thing is انك انت تشوف ممكن الكلام ده يتقبل باي طريقه، لانه انا مثلا لو عملت كاريكاتير لاي سبب كان في مثلا بنت عريانه مثلا، مع انه دي مش المسج اللي انا عاوز اتكلم عنها، الكلام كله حيكون انه انا رسمت بنت كده صح؟ فانا ما يعني is this smart، يعني هل هذه حاجه ذكيه انه انا احول الكلام تماما كده؟ لا، انا لو عاوز اعمل حاجه لنفسي انا ممكن اعمل، لكن انا ما اعملها لنفسي، انا بعملها للمجتمع عشان انا عاوز اسال اسئله، عاوز يكون في تجاوب. ف يعني الحكايه في النهايه كلها بترجع لك انت، وعاوز تتحاور مع الموضوع ده كيف، لكن يعني لكل حاجه لها حل يعني، فانت بس بتحاول تقرب الموضوع من ناحيه او باخرى يعني. شكرا لك استاذ خالد. الله يخليك. شكرا لك. الله يخليك، شكرا.